بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على كل ما لا يوافق الكتاب او السنه خطا اذن لكل شيء مقياس المقياس يعرف الاشياء اضطر ان يدور معه ويتبعه اينما ذهب الامام علي كما في حديث اخر عن النبي التفت الى بعض اصحابه الى ابي ذر وقال يا ابا ذر ان سلك الناس واديا وسلك علي واديا فاسلك انت الواد الذي يسلكه علي الإمام أمير المؤمنين لا يحتاج إلى من يعرِّف الشمس معروفة بالعين والأذن اذا مقياس لكل شيء انسان يتكلم في الدين نقول له ليس معك الحق او معك الحق لكن النبي في هذا الحديث ياتي فيقول هنالك يوجد مقياس فوق الحق ومقياس للحق هو واحد منا Thank <small> يلزم ان تتقوا وتمارسوا واجباتكم وفرائضكم ولكن مع الصادقين وهم الانبياء والائمه الطاهرون الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لاننا نريد ان نضرب في الظلمات ومن يريد السير في الظلمات بلا نور فانه لا شك معرض للظلام لذلك علينا ان نسير على ضوء